جسمك وايدك. شوفي شوفي هلا الميكروب الشعر. ايه مسكين. تعرف لك اياها. ايه انا فك لك اياها بس ما تضيع اياها. ايه ما اسألك ضيع اياها. هاتي هاتي هاتي. انا اخذت برد. اخذت برد، برافو. كثير منيح. طيبين طيبين يا الله شو طيبين ترى. سكرت فيهم انا. انا شفت لما ما عاد طلع صوت هيك. بالي. فكي انت شو ما انزلك اذانك. اخذه الي؟ اخذه الي؟ تاخذه الك؟ شو هادوك؟ diamant. لا مو diamant والله diamant. حياتي قد صار لك ما منظفتيهم؟ قد صار لك ما عملتي لهم تلميع؟ فيهم شيء، فيهم شيء كرت؟ ها؟ فيهم كرت او اكثر؟ كرت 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 ونص. اكثر. حياتي هدول اكثر؟ ايه. قد ايه هدول فيهم؟ 2.5، 2.800 ولا؟ الاثنين. ايه. الاثنين. ايه. يعني عمل لك كرت كرت وشوي. الاثنين اخذتيهم شي 4000 او اقل؟ قل. قل. بتعرفي انه بيخسر كثير ال diamond؟ شلون؟ بالاذن؟ بتشتريه انت، بتشتريه مثلا ب 4000، لما تيجي تبيعيه بدك تبيعيه ناقص 40%. ليه؟ هيك حبيبتي. طيب ماشي حياتي، الرابابورت هيك بيعطيكي. بيخصموا على الرابابورت، بيخصموا على الرابابورت 30%، بأساس انت قديش شريتيه؟ فوق الرابابورت ب 10%. ما انا عندي سلسال دلايه بدي بيعها، كم جابت لي؟ 5000 دولار. قديش شريتيها؟ cadeau. ايه طب بتعرفي قد بيكون شاريها؟ شي 9000. لا. بعدين مين شاريها؟ ما خصني. قديمة. اللي bye bye. الله يرحمه ويرحمه. ال bye bye، ال bye bye قديم، الله يرحمه ويرحمه. يلا حبيبتي بدك شيء عمري؟ مش هيك انا كان بدي بيعها. هات بيع شيء. ها؟ كبيها انا بجيب لك بدالها 500. كبها؟ صباح الخير. bye bonne nuit. خبريني حبيبتي شو بصير معك.